السلام عليكم. معكم أنا عبير أم ياسمينة. اليوم من مطبخي محضرت لكم طبق مميز جدا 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 من تصميمي وابتكاري من الألف إلى الياء. الحمد لله رب العالمين أنا قدرت أطلع بهذا الطبق الشهي بمواصفات ومقاييس عالمية، لكن احتفظت فيه في النكهة الشرقية عن طريق التوابل اللي راح نحضرها سوا، اللي صممتها خاصة لهذا الطبق. بتمنى فعلا جميعا انكم تجربوه وما راح تنسوا طعمته. ننتقل الآن للمقادير، طريقة التحضير. الآن عندنا أول خطوة اللي هي تحضير التوابل لهذا الطبق. طبقنا مثل ما قلنا هو مثل ما أنتم شايفين، يعني هون التوابل هي عبارة عن توابل شرقية 100%، فلذلك الطبق هذا احنا سميناه بسحر الشرق. رح ناخدها. طبعا أنا التوابل اللي بعطيكم إياها تركيبات صحيحة 100%، وأنا مصممته لهذا الطبق، لكن فيما بعد طبعا كالعادة انتم بتقدروا تستخدموه بشو ما بدكم. طيب، في عنا هون أول شي جوزة الطيب 6 جرام، عنا القرفة 80 جرام، البهار الحلو 70 جرام، البهار الحلو أو البهار السادة أو الكبيبة الصينية. عنا اللومي 16 جرام، يعني هن عبارة عن 4 حبات. عنا البصل المجفف 60 جرام، عنا الكركم 14 جرام. في عنا هون نجمة اليانسون. نجمة اليانسون للي ما بيعرفها اللي هي تيجي حباتها مثل هيك، نجمة اليانسون. عنا الشومر 30 جرام، وفي عنا زر الورد اللي هو أساس طبعا 40 جرام. الآن رح ناخد طبعا في الراس الكبير لأنه فيه كركم حب، رح نحط البهارات كلها لأنه أنا بدي إياها طحن ناعم يعني على آخر درجة. طبعا هون باستثناء زر الورد رح آخد زهرة مع جوزة الطيب. هذا رح خليه لآخر شي. هلا رح نطحنها وبرجع لكم. هاي درجة النعومة كاملة، بس بدي أعطي ملاحظة. يعني مثلا إذا حدا ما عنده هاي المكنة ما يفكر إنه يجي يطحن البهار على المكنة العادية ويحط الكركم لحاله، ما بيصير طبعا، لأنه الكركم ساعتها رح يبرز كنكهة. إحنا لما بنحط البهار كله مع بعضه هو بيطلع كله بنكهة جديدة، يعني ما في شيء طاغي على شيء أو شيء، كله نكهة جديدة بيطلع. الآن هاي رح نفضيها هون. رح أقول لكم شو رح نساوي في الورد. طبعا المكنة كتير درجة حرارتها مرتفعة، وهذا اللي حكيت عليه في السبع بهارات لما قلت إنه البهار في داخل المكنة بحرارة المكنة هو اللي بيحرك الزيوت وبتختلط مع بعضها. يعني ما في داعي انه الانسان يقعد يحمص فيها، لانه طبعا هي طريقه غلط كتير. هي بتعطي الدرجه، يعني هي مش مصممه هيك، لكن هو طبيعي المحرك بيحمى، فهي بتعطي الدرجه المناسبه انه البهارات تتحرك زيوتها تختلط وما تتبخر. طيب هي هلا فضينا البهار هون. رح ناخد الورد. انا بس بدي اضربه ضربتين خشنه على المكنه.
وراح اخده على دفعتين مشان اتحكم فيه. ريحة البهار ما شاء الله. هاي الدفعة الأولى، 3 ضربات خفيفة. شوفوا كيف شايفين. هاي هيك. روايح روعة. رح اخذ من ورق الورد هيك المتبقي، اخذ هيك بس اكمزر يظهر بالاكل لما بدي اعمل، ياخذ اللون كمان. يعني رح افرط بايدي الورق هيك بهالطريقة هاي. كله هذا المتبقي بدي افرط ورقه. هاي شوفوا كيف الورد طحنا جزء منه والباقي فرطناه ورق. طبعا البهارات كلها اللي انا بقدم لكم اياها بهارات من تصميمي 100%. ما بتتخيلوا الروائح بعد ما دخل الورد عليها، يعني بجد سحر. رح نطحن هذا، رح نخلطهم منيح، وطبعا بعدها رح ندخلهم على مرتبان زجاجي، حتما زجاجي. البهارات ما بيصلح لها المراتبين البلاستيك، تتسرب منها الروائح. رح نفرغها في المراتبين. احنا هاي انا قلت الخلطة هاي انا صممتها لطبق اليوم، يعني ما بيمشي الطبق من غيرها، لكن انتو فيما بعد يعني شوفوا الكمية ممتازة، استخدموها انتو بحسب شو بتشوفوا انه عندكم اطباق تحتاج هاي الخلطة على ذوقكم. ريحة هاي سكرنا عليها. خلطة صحيحة 100%. الآن رح ناخد مقادير الطبق الرئيسي. عنا هون كيلو إلا ربع، يعني نص كيلو إلا كيلو إلا ربع من اللحم، بده يكون بهذا الحجم. عنا 400 جرام فطر، ومعنا كوب ونص من البازيلا الخضراء، ولازم يكون من أحسن الأنواع. في عنا 4 معالق من الزبدة، 5 معالق من الدقيق، سنين توم، معنا معلقة كبيرة من الكزبرة الخضراء المفرومة ناعم، ربع كوب ليمون، ربع كوب ورشستر صوص. عندنا الملح طبعا، والملح دايما على حسب الرغبة. الآن أول خطوة رح نعمل فيها إنه هي رح نسلق اللحم هذا. رح نحطه بطنجرة الضغط، لكن ما رح نحط عليه شيء نهائي، فقط المي. يعني لا ملح لا بصل ولا أي نوع من أنواع البهارات. أنا بدي إياه يكون مرق صافي، ولا شيء، ولا اللحمة حتى حنملحها، لأنه في خطوات فيما بعد في الطبق الرئيسي. فإذا هون رح أحط اللحمة عليها المي فقط، ولا شيء آخر، ورح نسلقها. الآن سلقنا اللحم، هاي مرق اللحم صافي ما في أي شيء. رح نبلش بتطبيق الطبخة. رح انزل بالزبدة، بعد ما ذابت الزبدة رح انزل بالطحين. قلنا 4 معالق زبدة، 5 معالق طحين. رح نحرك. أنا هون الطحين بدي ضل حرك لتوصل لدرجة البني الفاتح تقريبا، أو البني الوسط مع الطحين، بس لسه طبعا مو الدرجة اللي احنا بدنا إياها.
يعني بدها طولة بال. هذا اللي بيتسمى بالرو يعني له درجات، اما فاتح او وسط او غامق. طبعا كل ما بيتحمس الدقيق كل ما بتطلع منه الرائحة الطيبة. هي الدرجة اللي انا تقريبا بدي اياها، ما انتو شايفينها، هي الدرجة، درجة الكريمي الغامق. الآن على طول أول شي رح أنزل طبعا البهار، التوابل اللي عملناها واللي هي أساس الطبق اللي نحن عم نحضره الآن. رح ناخد معلقة، وهي نص، يعني معلقة ونص. رح نحرك. طبعا اختلطت هلا ريحة التوابل بريحة الدقيق. رح ننزل على طول الآن بالمرق. رح نبلش نحرك شوي شوي. تحريكة سريعة مشان ما يتكتل عنا الدقيق. أخذنا الكمية كاملة، إذا احتجنا رح نرجع نحط. تحرك بنحرك لحد ما يوصل للغليان. الآن أثناء ما أنا عم بنتظرها تغلي رح أنزل بمرق الدجاج، وهذا طبعا اختياري تدعيم للنكهات. ورح أعدل عليها الملح وأنا عم حرك. رح أخذ معلقة صغيرة من الملح، طبعا بحال استخدمنا مرق الدجاج يعني بدنا نكون حذرين نوعا ما بموضوع الملح. الملح دايما حسب الرغبة. هي الآن المرق بلش يغلي. راح انزل عليه بالورشستر صوص. راح انزل عليه بربع كوب ليمون. راح ناخد سنين الثوم راح نهرسهم. تابع. تأكد انه اختلط تمام، امتزج تمام، اللون رائع. راح انزل باللحمة. طبعا اللحمة الآن ايش اللي راح يصير؟ اللحمة ما ملحناها ولا حطينا لها اي شيء، والمرق كان صافي تماما، ما حطينا له ولا اي نوع من انواع البهار ولا البصل ولا شيء. الآن اللحمة راح تصير في المرق هذا مثل الاسفنج، راح تاخذ مرة واحدة اللي هي طعم الملح وطعم البهارات، راح تخزنهم في داخلها. هذا كان الهدف من العملية هاي. نخليه يغلي شوي مشان يتشرب الملح والنكهات. طبعا لما خلطنا الليمون مع الورشستر صوص مع التومة بلشت تطلع عنا روايح تشبه روايح الخل، يعني رائعة جدا مع تمازجها بريحة البهارات القوية، رائعة. الآن اللحم غلى، راح انزل بالفطر.
الفطر احنا قطعناه ارباع، القطع الصغيره الحبات الصغيره قطعناها نصاص. رح نحرك. روائح جدا رائعه. الان راح اغطي عليها، راح اخليها تغلي حوالي ربع ساعه، وبعدين بنشوف الخطوه اللي بعدها. نقعنا 3 أكواب من الرز الحبة القصيرة المصري، راح نفلفله عادي يعني مثل أي رز عادي بنفس الخطوات. بعد ما نقعناه حطينا الزيت، راح نقلب الرز، وبعدين راح ننزل عليه بالملح. كل كوب رز بده معلقة صغيرة ملح. نحرك مزبوط، وبعدين راح ندير المي. دايما المي بترتفع عن الرز بحدود نصف اصبع الشاهد. نخليه يغلي شوي، وبعدين بنوطي النار تحته يستوي على راحته. حطينا البازيلا على النار، راح نخليها تغلي لما تستوي. يعني يفضل انتقاء نوع بازيلا كويس يكون محافظ على لون الخضار فيه. الآن البازيلا غليت، أنا ما بدي إياها تغلي كتير مشان تحافظ على خضارها. يعني 3 دقايق تغلي، 2 3. راح انزل على طول اللي هي هاي كزبرة. بس ملاحظة بالنسبة للكزبرة، احنا هون استخدمنا معلقة كبيرة. هلا في ناس يمكن ما بتحب نكهتها، ممكن انه يستغني عنها نهائي، واللي يعني هذا ممكن رشة بسيطة، يعني تكون نص معلقة او اقل من نص معلقة ممكن. بس هي احنا هون العيار اللي استخدمناه هو معلقة واحدة كبيرة. ممكن تخفيضها، ممكن يعني الغائها نهائي. خليها تغلي بس هيك غلوتين 3، راح يكون طبقنا جاهز للتقديم. على مين اني انا قدرت اني اخرج في طبق في مواصفات عالمية، مقاييس عالمية، لكن احتفظت فيه في نكهتنا الشرقية. يعني اختزلت الشرق كله في نكهة التوابل هذه. بنروح الان، هاي بس تورجيكم اخر شيء. هيك كثافة الصوص مع محتوياته، هيك بدها تكون. يعني ما لازم تكون مرقة أكثر من هيك أبدا، بس بهالمستوى هذا. والآن بنروح للتقديم واكتشاف حقيقة النكهة. طبعا الآن حانت لحظة الحقيقة. نذوق النكهات. بسم الله. شو بدي أخبركم عن جد واو، عن جد واو، عن جد. يعني نكهات جانسة ولا أروع من هيك. طبق متجانس، نكهة لذيذة جدا غير معتادين عليها. بتمنى جميعا انكم تجربوه وانكم تعتمدوه. من مطبخي انا عبير ام ياسمينة، لكم النكهة تمام. سلام.